date dans l'histoire de Marrakech et de notre club. ابن شريت اللي غادي اللي تلبات له، اللي تعطاتو واحد الدعوة انه ان شاء الله يمثل éventuellement اللاعبين المغاربه، وكنتمناو ان شاء الله ان هاد الفرصة هذه تمكنوا انه يكسب مباريات ويكسب خبره ويحسن التصنيف ديالو. كيعرفتوا النادي الملكي الحمد لله تنظم جائزة الكبرى للحسن الثاني اللي تتمر تحت الرعاية السامية لصاحب الجلاله محمد السادس نصره الله للمرة السابعة على التوالي. هذا الدورة 38 الحمد لله، بمساعدة السلطات المحلية، بمساعدة السيدة رئيسه المجلس الجماعي لمدينة مراكش والسيد رئيس الجهة، مدونا بمساعدات وعاونونا بزاف باش تمر هذا الدورة هذه في احسن الظروف. فملي تيكون النادي الملكي اللي تينظم فماشي هو اللي تينظم، فمدينه مراكش كلها الحمد لله كتنظم وكتساعدو. نتمنوا من عند الله باش تمر هذه الدورة هذه في احسن الظروف. كل ما اريد ان اقوله هو نداء الجمهور المراكشي والجمهور المغربي باش يحضروا معنا بكثافة باش يكمل هذا النجاح ديال هذه الدورة هذه.